السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. طبعا اليوم جيتكم مقطع فيديو جديد. اليوم كان عندنا امتحان اللي هو قبل الأخير. من البداية كان امتحان صعب، بعدين الله سهلها علينا وجاوبنا بيه كلنا، فحبيت انه انزل هذا المقطع الفيديو تشوفونه. وصورت هذه الأماكن الجميلة أني والأصدقاء الأعزاء. طبعا اليوم تذكرت الآية القرآنية تقول: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. طبعا شقد ما كنا ضايجين اجت أسئلة حلوة وقدرنا نجاوبها. حبايبي الأعزاء، من تشوفون مقطع الفيديو سووا الاشتراك بالقناة وأكون ممنون من يومكم، وأترككم مع هذه المشاهد الجميلة.